بيدي من شهر جانفي نحارب في ال cancer، زاد عندي cancer، donc هذه حاجة ما قلتها لحتى حد. لطف عليك. et entre autres انا في فرنسا justement، خاطر ال traitement اللي مشيت عليه ماهوش موجود في تونس، donc مشيت على خاطره لفرنسا، وهذاك عليه موجود فرنسا. sinon انا ما نحبش نعيش في فرنسا، نحب نعيش في تونس. donc ان شاء الله انا في طنبك المعركة توا، ان شاء الله تتعدى المعركة على خير، وان شاء الله نخرج منها لاباس ان شاء الله، وان شاء الله نرجع نعيش في تونس على طول. تو قاعد نمشي ونجي الحقيقه. اما donc انا سنة عندها معنى خاص، معناها مشاركتي في التظاهرة هذه، خاطر انا بيدي محارب نوعا ما، قاعد نحارب في المرض. وكما قالت نسرين، معناها اللي خلاني واقف، اللي خلاني مبتسم، اللي خلى العباد تتبع فيه ماهيش فايقه بحد شيء، على خاطر moral ي طالع، على خاطر برشا محبة في حياتي، برشا عباد تحبك. معناها بالحق c'est très important انك توري محبتك للعبد اللي تعرفه من.